50 دقيقة صباحا. من أجل سلامتكم نرجو منكم البقاء جالسين في مقاعدكم وإبقاء أحزمة المقعد مربوطة بإحكام. إلى أن توقف الطائرة توقفا كليا ويجب إطفاء إشارة رفع ثبت المقاعد. يرجى أخذ الحذر والحذر عند فتح الخزائن العلوية والتأكد من أخذ جميع أغراضكم الشخصية معكم قبل مغادرتكم الطائرة. نود تذكيركم بأن التدخين ممنوع بشكل كلي من المطار. لذا يرجى عدم التدخين إلا في المنطقة الخاصة بالتدخين داخل مبنى المطار. يمكنكم الآن تشغيل الهواء المتحركة يتكافئ بأيديكم. يتمكن ضيوف الدرجة الأولى ودرجة رجال الأعمال من إنهاء إجراءات تطبيق جوازات سفرهم عبر منصة الإنجاز السريع لإنشاء الجوازات عن طريق إبراز بطاقة الإجراء السريع الخاص بهم. يسر الاتحاد للطيران دعوة ضيوف المسافرين معنا الدرجة الأولى ودرجة رجال الأعمال تجربة ضيافتنا ومجموعة رفيعة من مستوى الخدمات والمرافق بما فيها خدمة استخدام والحلاقات لإيصال الوصول في المطار الواقع بعد مرافق الجمارك. على ذكر قوم بالحث خدمة سيارة مع سائق أو خدمة حافلة الاتحاد الفاخرة اتباع اللوحات الإرشادية بعد مرافق الجمارك. يسر دعوة ضيوف الترانزيت عبر أبو ظبي مسافرين معنا على الدرجة الأولى ودرجة رجال الأعمال.